نبيع شويه لعيبه كويسه. لو اتقدمنا الماتش كان ممكن يخلص سكور عادي. مستحيل ريال مدريد يفلت من الماتش خلاص يعني ترمي نفسك بقى يعني اتلتيكو ولا برشلونه. صح. وانت بتبعت لي على الواتساب بتقول لي هيجي فينا جون دلوقتي احنا دايسين على وشهم بس هيجيبوا جون. النهارده حلقه ناريه جدا من صباح الصياح. خلص دور الثمانيه بتاع دوري الابطال، دخلنا في الجد سيمي فاينل 4 فرق. هنشوف اذا كان الاربع فرق كانوا يستحقوا ولا لا، شوف الاربع فرق هيعملوا ايه الفتره الجايه. هنتكلم على الماتشات اللي خلصت، يلا بينا. ازيك يا حوده؟ سكتيكو عامل ايه؟ الحمد لله وشك منور. من هنا لهنا. قول لي مبروك يا ما جدع. شاء الله. صراحه انا يعني حتى قلت لكم احنا بنتفرج، مستحيل ريال مدريد يفلت من الماتش. صعب، ما كان هيفلت عادي. ما اعرفش ازاي فرقه طول ماتش في 2 لعيبه قدام ما بيضغطوش، ما ملهمش أي دور. بيدافعوش، ما بيرجعوش، ما فيش اي حاجه، وفي الاخر الفرقه دي هتفلت. بص، هو الموضوع انا حسيته بجد هو نفسي. لعيبه البايرن اللي هو خصوصا مع غلطه نوير اللي في اول الماتش دي، حسيتهم ان يا سيناريو كل مره هيرجع تاني. هي دي اللي كهربت الماتش جدا، اللي هو اللعيبه خايفه تشوط، اللعيبه بتباصي باصات غريبه، بتفقد الكره من غير اي لازمه. فهو ده اللي حسسهم ان الماتش ممكن يروح في اي لحظه. فانت طول ما انت حاسس الماتش ممكن يروح في اي لحظه مش هتلعب براحتك. الفرقه اللي قدامك ما عملتش حاجه وفجاه بالظبط. انت خسران 3-2. بالظبط. اللي هو عارف يعني هم احساسهم زينا كمشجعين، اللي هو يا كل مره برضو. طب امتى؟ يعني انت بيوصل له الاحساس ده اللي هو امتى بقى؟ طيب عملت زهق شويه. بالظبط. فعارف انا كنت مستني مثلا ايه، ان احنا مثلا جبنا تعادلنا، لو اتقدمنا الماتش كان ممكن يخلص سكور عادي. خلاص انت اللعيبه تلعب براحتها، لعيبه المدينه هي اللي هتتوتر. بس هو الماتش ما حصلش فيه السيناريو ده غير في الاخر خالص. بس طول ما انت الريال يعني انت بتتعادل هو على طول، انت مش مديلك اي فرصه. هو ده ريال مدريد للاسف يعني. بص احنا شئنا وما بينا يعني. لا هو كده الشخصيه اللعيبه بتاخدها من النادي كده غصبا عن اي حد. هو كان لازم بايرن يشوط كتير من بدري بعد ما شفنا المستوى الفظيع بتاع لونين في الماتشين. يعني خلاص النهارده هو رسميا 70 او 60% من قوه ريال مدريد هي كورتوا مش موجود. صح. انت كفرقه منافسه عندك فرصه كبيره قوي انك تجيب اجوان من لا شيء. انا بالنسبه لي النهارده الجون الاولاني الكورنر بتاع كيميتش، يعني داخل بيصد لجوه من غير ما حد يلمسه. غلطته طبعا. الجون الاخير الفوز، جون دياز الكره خبطه في ميليتاو، بس في الاخر الكره مش فاخر الجون جنبك. كورتوا كان هيشيلها 100%. يعني حتى لو هي كوره صعبه بس كورتوا كان هيشيلها. الاجوان اللي دخلت في لونين في الماتشين يعني كورتوا يشيل 50% على الاقل. على الاقل حتى بكوره بجون كين كورتوا كان ممكن يشيله. جون ممكن في الماتش الاولاني كان 100% كورتوا هيشيله الصراحه. فمبروك، الله يبارك فيك. الحمد لله اخيرا. هتعمل ايه مع باريس؟ ربنا يستر. بص الماتش صعب قوي. احنا كسبناهم كده في المجموعات، كسبناهم يعني. شوط اول كان اكتساح، شوط تاني اتطرد، من بعد ما اتطرد دياز رجعنا ورا ودافعنا قدام باريس في حاجه انا كانت مفاجاه بالنسبه لي جدا. تدافع 45 دقيقه بالمنظر ده كان اختبار صعب. بس مشكله باريس ان هو زي السنه اللي فاتت، هو مش فايق. بس هو برضو في دوري الابطال معرفش بيقلب. يعني من السنه اللي فاتت كده هم بيخشوا الماتشات الكبيره دي مركزين جدا. وبعدين الماتشات اللي بيبقى فيها تاكتكس كتير مرعبه. انا شايف ان قوه باريس في انك نازل مش عارف هم يعملوا ايه. بالظبط. وقوتنا برضو قوه بايرن كده، نفس الكلام. هي دي المشكله. بس يعني باريس اكتر شويه لان باريس عنده كواليتي لعيبه في كل المراكز تقدر تأدي الدفاع ادوار. بالذات هم كمان دفاعهم او باكاتهم كواليتي اعلى بكتير. رعب. مندز اتصاب امبارح. صح. انا شفت ان هو، انا مش فاكر على ماتش ليفربول للاسف، بس شفت ان هو خرج مصاب. وهو الماتش الاولاني برده كان هيخرج مصاب وكان بيلعب جايب اخره يعني. بنجوه الماتش التاني ما قدرش، هو شكله مش فت يعني. يا بص هو مندز عامه ده يعني ربع قوه باريس. مندز وحكيمي نص قوه باريس. صحيح. خلينا متفقين على كده. صحيح. فده حاجه حلوه. الناحيه الثانيه بايرن كومباني حلو وجميل وكل حاجه، بس زي ما انت قلت كواليتي اللعيبه ساعات بتحس ان انت مش هتسعفك. عجز شويه في الباكات بالذات. يعني لايمر كويس قوي من غير كوره. بالظبط. بيديك حلول كتير بالذات الاوليسيه. انا بالنسبه لي لايمر على فكره اهم لعيب في الفرقه كادوار، بس قدام بقى في حلول هجوميه كواليتي على الكوره مش قد كده. ستانيسيتش برضو كواليتي على الكوره. لا ستانيسيتش كواليتي على اي حاجه. لا ده لعيب خليه على جنب خالص. ستانيسيتش هو اكتر لعيب بيجري في بايرن سيء، ولكن على الكوره عنده مشاكل كتير. انا معاك. هو قراراته كلها سيئه وبيسرح كتير، ممكن قراراته سيئه.
هو مجهود بس حتى القرارات الدفاعيه انا بشوفها سيئه. المشكله ان احنا كنا بنتفرج قلت لك انت ما عندكش حد بينقل باصه بسرعه في الفرقه كلها ما عدا كيميتش بطيء جدا على الكوره، وليسي، دياز، مع ان هم كواليتي مرعبه ماشي اوكي وجمال وكل حاجه، مفيش حد عندك. دياز مش كواليتي مرعبه، ده بالنسبه لك صفقه الموسم، بالنسبه لي انت عندك مشاكل معاه. بتشتمه من شويه. ايه لا خلاص ده خلاص. عوده العلاقات. الراجل جاب جول نفوس في الاخر. هو لعيب منظومه اكتر برضه، يعني هو لعيب منظومه في الضغط وفي التحركات وكده، لعيب منظومه اكتر. في الاخر حلوله الفرديه مش مرعبه. دياز لعيب مهاري وسريع وكل حاجه، بس حلوله الفرديه مش مرعبه بسبب القرارات. هي دي انا شايف دي اكبر مشكله هتواجه بايرن قدام باريس. كين اهم لعيب في بايرن زي ما انت قلت. مرهق جدا بالظبط، ولكن المشكله ان كين مش قادر. خلاص كين الراجل كتر خيره. الماتشين على فكره الدقيقه 60 بتيجي، دقيقه الراجل 70 كتر خيره. على فكره هو جه في الاخر ضغط على نفسه جدا في اخر الماتش ده، عشان كده احنا فوقنا. دي حقيقه. الحبه اللي هم دايس على نفسه في اخر بس 10 دقائق بالذات بعد الطرد في الجون الاخير، الجول الاخير قرص على نفسه وفتح سبرنت من ورا واستلم من دياز واداها فهو لا هو كين انا بالنسبه على فكره انا كين بالنسبه لي هو دلوقتي يعتبر من احسن لعيبه في العالم، ما كانش احسن. بس هو خلاص الراجل كتر خيره، يعني عدى ال 30 بحبه حلوين ومع المجهود اللي هو بيطلب منه والادوار دي حلو قوي. ده رعب رعب رعب. كين في كل حته في الملعب بالظبط. مفيش مهاجم انا شفته بيعمل الكلام ده. ونوير هيعمل ايه؟ زي ما انت شايف كده بنعمل توس كل ماتش. والله العظيم حرام. يعني شوف الماتش الاولاني اللي عامل ازاي. النهارده بقى معرفش هو برضه كبر. التأليف زايد قوي ثقه يعني. انت عندك 40 سنه خلاص يعني ترمي نفسك بقى يعني ترمي نفسك والعب السهل. بس في الاخر هو نوير. ده انت كسبان لما بعد جون دياز في كرة حد رجعها له شفت اللوب اللي عملها يا جدع. طب انت اللقطات دي كنت عاملها وانت صغير بتاخد منها يعني عشان ما صدقنا جبنا الجون بالظبط. حرام عليك مش وقتك. حرام عليك. شفت كل شالها. لا ما هي دي تريد مارك بقى. بالظبط. دي تريد فكرت لي على طول نفس الكوره. لا هو نوير كده ليه صدات اعجازيه، بس هو مشكله نوير بقى له 3 4 سنين اللي هو بيغلط زي اي حارس للاسف. رجع بيغلط زي اي حارس. نوير بالنسبه لي احسن حارس في التاريخ ده كده انا بالنسبه لي هو انا بالنسبه لي ما فيهاش اختلاف. هو فوق بوفون يعني. بس خلاص السن بقى جسد لا يرحم. لا كتر خيره يعني كتر خيره. بس اخواتنا في برشلونه الله يكون في عونهم، حالتهم صعبه جدا. صعب عليا لان يامال بالذات صعب عليا لان يامال جايب فورمه حلوه قوي، فورمه بالون دور. يامال جايب فورمه بالون دور يعني من ضمن اللعيبه اللي جايبه فورمه بالون دور. فان هو يخرج من دور الثمانيه في سيزون زي ده واللي هو عامله صراحه صعب عليا. الفرقه حلوه قوي وبيلعبوا حلو قوي بس مش هياخد البطوله. القصه الحزينه المعتاده لكره القدم المكرره بتاعه فليك، انت مش هتكسب. مش فليك بس والله يعني مش عارف بيعملوا فرص كتير ليه لا. بس بيجي عليهم فرص اخطر يعني. امبارح الفرص اللي بتيجي على برشلونه صعبه اكس جي كله انصاف. صعب قوي. امبارح اتلتيكو ممكن يكون راح بكورتين 3 بس شوف الكورتين 3 اللي هو راح بيهم مستحيل. واحده طرد واحده جو خلاص يعني ما لهاش حل. شوف كره الطرد بتتكرر تاني. نفس الكلام نفس المشاكل. سيميوني على فكره عمل ماتش كويس جدا على غير العاده. ما اعرفش هو في الشامبيونز بيبقى مختلف برضه شويه خصوصا ضد برشلونه يعني. لا عمل ماتش امبارح كويس جدا. وبمناسبه يامال هو قفل على مال على فكره كتير قوي. الجول اللي جابه يامال كان ضغط كانت غلطه. باقي الماتش هتلاقي يامال كتير جدا بيخش في العمق اللي هو مش عارف يستلم على الطرف. زنقه ونزل له في الاخر فليك نزل روني بردكش عشان يحاول يزود من فرص ان يامال يستلم اكتر او روني نفسه يعمل خطوره وعمل شويه وعمل الكره بتاعت اراوخو اللي هي الاراوخو لازم هو يشيل الليله عيني. في 90 مليون الحدوا بسبب الكره دي. الراجل بيكمل مسيرته مش عارف هو لسه ليه قاعد بس ما علينا. بالله انا لو بشجع فرقه فيها المدافع ده والله العظيم ايه ده صعب شتايم للصبح يا اخي. صعب قوي. استفزاز ده عطاه ازاي يا ابني؟ ده عطاه ازاي؟ مستواك اساسا زفت يعني احنا يعني وفرصه مستنيين دي. عارف انت اللي هو ايه يا هعوض كل اللي انا فيه في السنه ليه يا رب ليه يا حبيبي؟ لا طبعا كره صعبه. بس في الناحيه الثانيه انا زي ما بقول لك هو سيميوني قفل على يامال بس في نفس الوقت هو كان في شوارع في نص ملعب اتلتيكو مدريد وده برده ما كانش حاجه طبيعيه. بيدري كان وحش جدا والله جدا. بيدري لو كان في حالته
كان برشلونه هيكسب، لان هو سيميوني كان عامل ايه؟ هو سيميوني كان بيرجع بيلعب ب5 ورا، وبيرجع جيلين سيميوني يبقى خامس، بيلعب ب5 ورا وهم بيلعبوا لو بلوك، وسايب نص الملعب فيه كوكي ويورينتي بس، والثلاثه اللي قدام بيضغطوا اعلى شويه، اوكي يعني بيلعب تقريبا 5-2-3. فانت الكوكي ويورينتي كان بيجي عليهم فترات اللعيب النص الملعب بيستلم براحته، ففيران توريس دايما بيجري ما بين السنتر باكين، ده بسبب ان انت مستريتش عشان مستريتش يامال. جدا، وفي نفس الوقت لعيبه نص الملعب عندها الوقت والمساحه انها تدي ثرو ده، انت ما بتقفلش من بدري. فالجون الثاني بالكره الجون دي التاني بالطريقه دي لا، فيران توريس بتاع الكورتين بنفس الطريقه، بنفس الطريقه بالظبط، نفس اللعبه، هو بيجري في النص، في واحده منهم اللي تقريبا كانت هتبقى ضربه جزاء او حاجه زي كده، كانت بدايه اللعبه كده. هو نفس اللعبه بالظبط، بتستلم في اللي نص هي بتاعت الملعب. اولمو. دي كانت بدايتها كده تقريبا، نفس التحرك. هو فكرته كلها هو مش عايز التحركات بتاعت اولمو او اي حد جاي من نص الملعب، فعشان كده حاطط الثلاثه دول، فبالتالي فران توريس بينزل محدش من الثلاثه بينزل معاه. اوكي، تمام الفكره، فزود عدد. فبيزود عدد، فلما بيستلم بيسلم ويستلم، واولمو مثلا ينزل يستلم في نص الملعب، بيعرف يدي الثرو ده، كان عامل له مشاكل. كره فيرمين، شفت كره فيرمين انهي واحده اللي بالهيد اللي هي اتعور فيها؟ اللي اتعور فيها الكوره دي لو كانت جت جون، دي كان بعد الجون الثاني 6. انا بقول كده 6. انا بقول الماتش ده كان طبعا هيخلص سكور طبعا عالمي طبعا، يعني سكور ما جاش. يعني برشلونه كانت ساعتها في كانت البيك ضغطه جدا، في والفكره البيك. انت جونين في دقيقه وتردت مفيش 3 اه 4 دقايق ده جون التعادل، لوكمان الجون اللي هو الجون التعادل الاول. الاول يعني، اللي هو جون الصعود. الماتش كان رايح، يعني الماتش راح وجيه كتير كعاده ماتشات برشلونه، نرجع ونقول هو انت وحظك. انا امبارح طبعا كنت بتفرج على ماتش ليفربول، كان في نفس الوقت. يلا يعونك، الله يكون في عونك. فكنت بفتح برشلونه واتلتيكو كل شويه ابص اللعيبه عامله ايه مش عارف ايه. فتبص على الاربع مدافعين بتوع برشلونه بالحارس، تلاقي الريتنج بتاعهم كلهم 5.5 5 أيوة. 4.5. وتبص على المدافعين بتوع اتلتيكو تلاقيهم كلهم نفس الكلام، وحارس اتلتيكو لوحده جاب 8 من 10. انت من غير ما تبص ان ده برشلونه بيلعب حد، انت عارف ان الماتش ده برشلونه بيلعب حد بالظبط. انت مش محتاج تسال لو مين بيلعب مين. خبيت الاسامي الفرق او التيشيرت انت هتبقى عارف ان ده ماتش برشلونه. بالظبط، برشلونه دفاعها مهزأ، بالظبط، والفرقه اللي قدامها دفاعها برضو مهزأ، بس في حارس ابن ناس بيشيل شويه، وبقيه اللعب كله محشور في زون صعبه جدا. هو مش نص ملعب، هو محشور في حته. لا انا مش متخيل ان انا اقول للعيبتي انتوا تفضلوا تلعبوا في الحته دي طول الماتش. برضو الموضوع مرهق ذهنيا جدا. ايه رايك بالنسبه لارسنال؟ يا ايا كان اللي هتقوله يا ده وصل سيمي فاينل يا جدع. بالنسبه لارسنال مين كان احسن، اتلتيكو ولا برشلونه؟ برشلونه. انا ليا وجهه نظر. فليك مدرب عظيم، اكيد انا بالنسبه لي مدرب عظيم جدا، بس هو عنده مشكله واضحه جدا، وهي ان هو اي مدرب بيلعبه هو عنده افكار باينه قوي، او خطه طريقه لعب باينه قوي هيلعبوا بيها. شوف امبارح اتلتيكو بيضربوا ازاي، نفس الطريقه اللي برشلونه بيتضرب بيها من اول الموسم، دبل رن او لعيب ينزل يدي ثرو على طول. هي الجون اللي جه فيهم نفس اللعبه. حد بينزل يستلم بيسحب معاه مدافع في ظهره على طول، حد بيتحرك ايوه العب على طول في ظهره، خلاص اللعبه محفوظه. بس ارسنال ما بيهاجمش يا معلم. بس ارتيتا برضو يعني، ارتيتا مدرب هيقرا الماتش، او مدرب ممل، واحنا متفقين على الكلام ده، بس ارتيتا مدرب عنده افكار، هو هيبقى عارف ازاي ممكن يضرب الكلام ده. انا اتفق معاك عامه، علشان الحته الاخيره اللي انت قلتها، ان انا حاسس ان ارتيتا مش هيعرف سيميوني هيعمل ايه. بالظبط، انا مش متوقع سيميوني يعمل ايه، بعدين هيدافع مش هيدافع. انت مش عارف يعمل ايه. فهو غالبا طبعا ارتيتا هيخش متحفظ جدا كالعاده، اهم حاجه ان انا ما يجيش فيا جون. سيميوني اصلا عنده نفس المنتاليتي، هنلاقي ماتشين 0-0 حاجه. انا زعلان قوي والله، يعني انا كان نفسي اشوف مثلا بايرن، باريس، ريال مدريد، عادي هيبقى ماتشين من بره، يعني مدريد حلوين جدا. ارسنال واتلتيكو في السيمي فاينل صعب قوي، صعب قوي ماتش تقيل قوي، صعب قوي يعني، صعب حتى للفرجه. طب ايه توقعك الماتش ده؟ 0-0 1-0 جبريل. ده انت محدد. ده توقعي. الناحيه الثانيه الناحيه الثانيه بايرن باريس
طبعا اي حاجه اتوقعها هيحصل عكسها. انا محتاجك اصل ممكن تبقى 4-3-7-4 ما فاهم. هو ده صعب، فانا محتاج دي بالتفصيل ايه اللي هيحصل. بص انا لسه ما اعرفش احنا نلعب انهي ماتش الاول فين، يعني لسه ما بصيتش، ولكن انا اعتقد احنا ممكن نعدي باريس عادي انا شايف كده برضو. على الورق. المفروض باريس اصعب فرقه في العالم، صحيح. ولكن انا شايف ان ماتش ريال مدريد ده مفيش اصعب منه. بص انا اتفرجت على ماتشين ليفربول وباريس، واحب اقول لك ان باريس سان جيرمان اضعف دفاع في الاربع فرق اللي وصلوا. اضعف من بايرن. اضعف من شفت بايرن. دفاعنا عامل ازاي؟ اضعف من بايرن. وحشين قوي. باريس سان جيرمان بيعاني جدا في الفيزيكال دولز مع اي فرقه تانية. ماركينيوس كارثه. ماركينيوس وحش قوي. كارثه. باتشو مندفع. الاثنين وحشين على فكره. باتشو ضخم. ضخم. باتشو لعيب ضخم، بس باتشو عنده مشكله في العالي، وماركينيوس كده كده عنده مشكله في العالي. فيزيكال كمان. انت لو عرفت تستغل، يعني احنا امبارح الشوط الثاني دوسنا على وش باريس عشان بس انت لعبت عالي. انت لعبت عالي ودخلت معاهم. انت ما عندكش اللي هو يعني ما فطاحل، عندكش يعني اصلا. مش حد. ما عندكش اساسا. انت بس عندك يعني سنه فيزيكال ممكن. برضه اللعيبه كانت شد حيلها الصراحه، يعني الجمهور ولع الملعب. فانت كان في شاربنس كده شويه خلتنا احس ان انا اي التحام انا بكسبه ضد باريس. اي التحام. على فكره اي التحام في نص الملعب. دي حقيقه. 3 طبعا. 3 طبعا نحل ما بيوقفوش مكن. بس فيزيكال ضعاف جدا، سواء بيتينيا او نيفيس. يمكن رويس شويه هو اللي بيديهم الدبس ده، بس لا عندهم مشاكل. فانا اتوقع برضو زيك ان بايرن هيعدي باريس، واتوقع ان اتلتيكو مدريد هيعدي ارسنال. اتلتيكو هيعدي ارسنال. لا يستحقوا. هم لا يستحقوا بالذات بالفورمه اللي لا هم لا يستحقوا. واتلتيكو السنه دي في الشامبيونز ليج كويس جدا، يستحق. من ساعه من اول دور مش عايز ابالغ، بس انا حاسس ان مش عايز ابالغ. ايوه بس هو من اول الادوار الاقصائيه كويس جدا. انا حاسس ان اتلتيكو هياخد البطوله كمان. يا نهار اسود. لا يا جدع خلي بالك كده. الراجل ده افتكر كده، ده خسر 2 فاينل. حرام يعني. ادوا له واحد يا جماعه. لا ليه بقول لك ايه، يوفنتوس بقى له 7000 سنه بيخسر الفاينل وما بنقولش حاجه، في ايه يا عم؟ وبايرن نفس الكلام. لا يا عم، الراجل اللي كان بيوصل فاينل بسكوادز يعني زي الزفت مقارنه بمنافسينه، وما زال بيعمل كده لحد النهارده. عدى برشلونه. شفت سيميوني امبارح بعد الماتش؟ لا ليه؟ اول ما الحكم صفر قعد يتنفس جامد جدا. متوتر مش قادر. اصل خلي بالكم في الدوري الاسباني بايع الدنيا خالص. ده لعب. ده مش لعب بالاحتياطي، ده لعب ايوه احتياطي. بايع الدنيا خالص. هو اللي تشامبيونز. ده هو سبب غالبا ان اشبيليه هيقعد في الدوري، عشان هو لعب فرقه تعبانه قوي ضد اشبيليه، واشبيليه كسبوا، كانوش بيكسبوا خالص. طب خير. فطلعوا بيزكي يمكن ربنا يكرمه. اشبيليه بيعانوا السنه دي. انت عارف ان دي اول مره اتلتيكو ممكن يوصل النهائي وريال مدريد مش موجود؟ معرفش التاريخ بيقول ايه، بس اللي انا حضرتهم لا هم لعبوا اول نهائي يوصلوا يخسروه كان قدامنا، ده في السبعينات. بس انا بتكلم على فتره سيميوني. وصل 2 نهائي. ريال مدريد هو اول مره مش هيقابل ريال مدريد. فممكن ما هو ده. حاسس ان سيميوني اكتر واحد بالانسد في الاربع فرق. هجومه يعني بيتماشى مع الاسلوب اللي هو عايز يلعب بيه. ليه نقولها كده. ودفاعه قوي جدا، وهو راجل برضو خبره. فلو عدى ارسنال هياخد البطوله. هو كده كده كورته قبيحه، خلينا وخصوصا في السنين الاخيره، عشان بس ما يفرقش عن ارتيتا كتير يعني. ولكن انا اعتقد ان الكسبان من اتلتيكو وارسنال هو غالبا هياخد البطوله. الشامبيونز بالذات عايزها حد سوليد. دي حقيقه. وبايرن وباريس عندهم مشكله مشتركه، وهي السكواد ديبث. دي حاجه تانية. الفرقتين دول بيوصلوا الدقيقه 60 بيفيصوا خالص. الدكه مش بنفس قوه اللي في الملعب. طريقه ريسكي كمان. طريقه بايرن وباريس ريسكي. ريسكي على فاينل. هنشوف. يا مسهل. مش هقول لك حاجه، قول لنا سيادتك. ايه اللي حصل وبعدين؟ انا لسه قاري خبر كده غريب وانا حابب ابتدي بيه. ان سلوت مكمل السيزون الجاي. ده الكلام ده حقيقي؟ ديفيد اورنستين ده واحد من الصحفيين. هو ده الراجل اللي انا قريت عنده الخبر. واحد من الصحفيين تقال في النادي. قال ما قالش ان هو مكمل، بس قال يبدو ان الاداره ما عندهاش اي نيه ان هي تستغنى عن ارني سلوت قبل الموسم اللي جاي. وازيدك بقى من الشعر بيت. سلوت بعد الماتش امبارح خرج قال احنا محتاجين نبيع شويه لعيبه كويسه عشان نشتري بدلهم شويه لعيبه كويسه. عشان نشتري بدلهم لعيبه. يا ابني شويه حلوين. فده تصريح واحد
اولا تصريح زي الزفت يعني طبعا، بس ده تصريح حد قاعد على قلبكم. بس انت على فكره انت لسه لسه في عندك، بقيه موسم. انت عايز انت محتاج الموسم، انت محتاج توصل تشامبيونز. انت عارف لو ما وصلتش تشامبيونز ليج هيحصل ايه؟ مصايب سودا، مصايب. هو لو ما وصلش تشامبيونز ليج بيقولوا انهم خلاص كده كده هيقتلوه. لا. دي الحاله الوحيده. الراجل قال يعني لك ديفيد اونستين قال ايفن ما وصلش تشامبيونز ليج. اه فهنشوف، وطبعا هتبقى مصيبه سودا، هشوف لي نادي تاني. فتره روي هودسون تتصل بيك. اصل انت عارف عارف ده سيناريو مين؟ ده سيناريو بريندن روجرز. او روجرز كمان صح. بريندن روجرز نافس على الدوري. نفس على الدوري، بعد كده السيزون اللي بعده اشترينا لعيبه خيش. طلعت السابع تقريبا، مش فاكر بالظبط. خيش خالص. ولعب اخر ماتش لجيرارد في حياته مع النادي. خسرنا 6-1 من ستوك سيتي. ستوك سيتي 6-1. انت ما احترمش الراجل اللي جاب الجون جيرارد، طب الحمد ولعيبه لله. ستوك سيتي سابته يجيب الجون. انا بقول لك يعني. انت ايه الجو ده؟ يعني الناس دي احترمته، المدرب ما احترموش. المدرب ما احترموش فعلا. فده مشابه شويه. راحوا عاملين ايه بقى؟ جيرارد مشي، قال لك لا روجرز مش هيمشي. الراجل طلع السابع، مش فاكر الكام، بس ما وصلناش تشامبيونز ليج يعني. الراجل خسران 6-1 من ستوك. تعالى بقى كمل السيزون اللي بعده. فطبعا دخل اكلتوه اعتقد ساعتها في اول شهر زي الزفت. لا بعد كده شويه اقيل بعد مثلا 5 أو 6 ماتش. بالظبط يا دوب. او 7 ماتش. هو كلوب جه في نوفمبر. يعني ماشي. السيزون بدأ في سبتمبر او اغسطس، وكلوب جه في نوفمبر. فانت قعدت بيه 3 شهور، ضيعت بيهم وقتك ده على الفاضي. فده اللي هيحصل السيناريو السنة انا الجاية. شامه من دلوقتي، ان انت هتخش سيزون ده لو دخل. انا ما اعرفش ازاي هتدخل سيزون والله العظيم بعد انا على انا مش فكره فاهم والله العظيم ما تكتيك ولا بعد ولا نتائج ولا عندي مشكله. انا نفسي اعمل فقره اسمها تصريحات سلوت، ونقعد بقى نفهم الراجل ده بيفكر ازاي قبل ما يطلع الكلمه من بقه. يعني كارثة. ايه يعني ايه لازم نبيع شويه لعيبه كويسه من اللي اعتقد قصده صلاح وريبرسون. يا عم هم ماشيين اساسا، هم ما هو قصده كده. بس حتى لو كده طب ما تستنى طيب. ليه توتر الدنيا اكتر يعني. دريسنج روم فك منه خالص. هو فك منه خالص. في العقل. بالعقل. بس فربنا معانا. امبارح الماتش كان حلو بصراحه. انت قلت لي لعبته حلو الشوط الثاني كمان جدا جدا. نستحق ان احنا نجيب جونين يعني عادي. كان ممكن نجيب 2-0 ورا بعض ونبقى متعادلين. يا عم الفرقه يطلع منها برضه يعني فرقه ليفربول كلعيبه تطلع. بس في مصايب برضو يعني احنا كده يعني ما تاخدش ان انا بقول لك لعبنا حلو فاحنا مثلا سلوت عمل الصح. لا، اولا احنا بدانا بايزاك. انا شفت خطه 45 دقيقه. هو اساسا خرج قبل الماتش قال لك ايزاك يقدر يلعب 45 دقيقه. طيب لعبنا بايزاك اول 45 دقيقه. ايزاك لمس الكوره 6 مرات تقريبا، منهم 3 غلط. ايزاك ما عملش حاجه والله العظيم. مش ايزاك فتحت السبرنت بتاعته اول 4 خطوات في مكانه. وانت ازاي تنزله في ماتش زي ده اصلا؟ تخلف عقليا. وبعدين خلي بالك من حاجه، اكتيكي اتصاب كمان. اتصاب في الدقيقه 30. فمين اصلا اللي كان هيخرج بين الشوطين في العادي؟ ايزاك. وينزل صلاح. فانت اكتيكي اتصاب، نزلت مكانه صلاح. فنزلت مكانه صلاح. فايزاك اللي انت اساسا قايل انه يلعب 45 دقيقه هتعمل فيه ايه؟ استقيت. ما استقيتش. نزل جاكبو عشان يستقيني انا. جاكبو نزل اقسم بالله العظيم، والله العظيم عله، والله العظيم لعيب عله. جاكبو ده انا مش قادر. انا كنت بقول لك، انا لما كانوا طلعوا اشاعات ان احنا هنجيبه بدل دياز انا كنت هموت. والله كان هينجح عندكم عادي. لا والله كان هينجح. لا لعيب سيء. انا ما بشوفلوش ميزه. هو لعيب كوره. انت عارف ان حاجه هقولها لك، ما اعرفش انت عارفها ولا لا، ان كلوب جاكبو جه مع كلوب في فكلوب المفروض ان جاكبو ده كان في كاس العالم كان بيلعب، كان حلو جدا، كان بيلعب وايد 9 شويه. هو كان سكند سترايكر. فكان اتجرب في المكان ده عندنا، او بشبه نفس الدور يعني، مش بالظبط المكان بس بشبه نفس الدور، كان زي الزفت. فراح مجربه وينج شمال زي الزفت. فراح مجربه سترايكر زي الزفت. فراح مجربه 8. جاكبو لعب مع كلوب ماتشين 3 ورا بعض 8. مش هي الحته. فين يا ابني؟ انت هتلعب فين عادي؟ حطك فين في الملعب؟ بس ففي الاخر جاله بقى الهولندي الجميل حبيبه وبقى نجم الفريق. انا مش هنسى والله، في اول الموسم جاكبو كان عامل ماتشات زي الزفت، وبعدين راح جاكبو في الشامبيونز ليج باين راح جاب جونين. راح سلوت طلع بعد الماتش قال انا على طول بقول لجاكبو ان انت اللعيب اللي انا ممكن ابني عليه فرقه.
فانا عرفت احنا رايحين فين. ده شركه مصريه جميله. فاهم انت، المدير جايب بقى حبايبه، وانت حبيبي انت على فكره. والله العظيم انا كرهت هولندا، والله كرهت هولندا. يا ساتر انا يا رب، تعبان يا ساتر يا رب. تعبان والله. تعبان حقك الصراحه. هولندا كتير قوي. بس امبارح جرافنبرخ بمناسبه هولندا عمل ماتش جامد قوي قوي قوي. رافنبرخ ده سرقه بصراحه يعني. عمل ماتش جامد قوي. هو على فكره السنه دي مش احسن حاجه، لا مش بسببه، بس عجبني قوي ان معلش. هو كان جريء وكان واثق على الكوره شخصيه. عكس بقيه اللعيبه. كان في لعيبه كتير متوتره. احنا على فكره في الشوط الاول جالنا كميه فرص ترانزيشنز، بس اول لما بتقطع الكوره بتطول منك، توتر رهيب. الشوط الثاني الموضوع ده ظبط شويه. صلاح برضو نزل عمل فرق قوي جدا. ماكاليستر كان زي الزفت، كان زي الزفت، بس كالعاده يعني زي الزفت زي بقيه السيزون وحش قوي. بس الشوط الثاني كان ليه دور مهم ان هو لغى فيتينيا. لزق له. فيتينيا اتلغى الشوط الثاني، وهم احنا كان كل مشكلتنا الشوط الاول ان هم لما بياخدوا مننا الكوره الخروج سهل قوي. لان انت اصلا يعني ايزاك كتر خيره يعني راجل كبير. عنده 23 سنه 26 سنه، راجل كبير مش قادر يجري. ففيتينيا كان بيتحرك كويس قوي وراه، وفيتينيا اصلا لعيب جامد قوي يعني، لعيب ذكي كده كده. فيتينيا هو محرك باريس كله. فالشوط الثاني ماكاليستر قفل الحته دي شويه، وهم كمان تعبوا قوي باريس. احنا بس كان ينقصنا الفينش. انت كنت عايز فينش صلاح بتاع السنه اللي فاتت. صلاح ما جابش فرص. حد كلينيكال يعني. صلاح هو اللي عمل الفرص. صلاح عمل 3 4 بيك تشانسز، يعني بيك تشانسز بجد يعني، بس ما كانش في حد بس في حد. و فيرتس كان حاجه صعبه قوي. كان حاجه صعبه. على راي واحد صاحبي بيقول لي ده اكيد بيلعب بسكويت في الجيم يعني. ده ما بيشيلش حديد. هو مشكله هو ايزاك يعني لا يعني موضوع ما اعرفش. طب هو ما اعرفش ليه ما حدش اشتغل معاهم في الكلام ده في الفتره دي، بس يعني فيرتس طلع في الدوري الانجليزي. فيرتس انا والله العظيم بقيت اللي هو اول لما ياخد قرار مثلا ان هو هيلعب الكوره مثلا عرضيه، انا بقيت عارف ان خلاص هي عمرها ما هتعدي مثلا الحته دي. في شحات. والله العظيم في شحات الكوره اللي هي انا شايف المهاجم فاضي هناك، بس انا عارف ان انت مستحيل توصل له. انت مش هتوصلها له. انت مش قادر يا ابني. انت نحيف يا ابني. انت ايه الجسم ده يا ابني؟ اجمد شويه، انشف شويه. لا صعب قوي صعب قوي. فالحمد لله ما جبناش ولا جون في الماتشين ما شاء الله. ده روعه. فالمدرب هيكمل السنه الجايه. صح. امال ايه؟ احنا اصبحنا فرقه بلا شخصيه يعني. كلوب اول لما جه في اول مؤتمر قال لك ايه؟ we have to change from doubters to believers. انا دلوقتي بقيت from believers to doubters. والله العظيم انا دلوقتي يعني انا مع كلوب انت داخل لحد الدقيقه 90 عارف. لا انا عارف ان انا فاضل دقيقتين، انا عارف ان انا هجيب جون. انا عارف او مش هجيب جون حتى، انا عارف ان انا دايس على الوش اللي قدامي، دايس على الاقل، والتوفيق بقى بتاع ربنا. انا مع سلوت العكس، انا عارف ان انا هيجي فيا الجون. صح. انا هيجي فيا الجون، انا متاكد ان انا هيجي فيا الجون. صح. وانت بتبعت لي على الواتساب بتقول لي هيجي فينا جون دلوقتي. احنا دايسين على وشهم بس هيجيبوا جون. صح خلاص. صح. فلما انت كده مشكله اللي انتوا هتعملوه ده اعتقد دي اخر حاجه نتكلم فيها، ان انت عندك بدايل مدربين دلوقتي في الصيف، وفي فتره كاس عالم وهيطلع منها مدربين وبتاع. انت هتخش في نوفمبر تيجي تكيل سلوت، دور بقى شوف لك اي حد بقى. انا ما عنديش اوبشن ان سلوت يلعب السيزون جاي. ما هو شكلها كده رايحه مصيبه. هتعمل ايه؟ هتروح هتمسك خلال الاداره هتعمل لهم ايه؟ مصيبه والله. اصل هم شكلهم متعاطفين معاه علشان سكواد واصابات. بمناسبه الاصابات، اخر حاجه اتكلم فيها النهارده عشان دي حاجه حرقت لي دمي، وقريت النهارده ارتكل تحفه عن الموضوع ده. مش هطلع اللي جواك. اكيتيكي امبارح اتصاب. شفت كرة؟ لا مش شفتهاش. هو فتح شورت اتفرج على برشلونه، الكرة كانت قصيره، مش فاكر مين اللي لعبها له، كانت قصيره، فهو بيفتح سبرنت عشان يجري عليها يلحقها قبل ما المدافع ياخدها. فهو جاي يفتح سبرنت اكيلس اتكل على الله. السلامه. فقعد ورقد، وطبعا ده مش هيلعب كاس عالم يعني. ده لو رجع السيزون الجاي يبقى كتر خيره. كده صعبه جدا. دي يقعد له فيها سنه على من 6 ل 9 يعني. سنه ممكن يخش له في سنه كده يبقى حلو يعني. فاللي قريته ان الراجل اللي كتب بيقول لك ان انت كرة زي دي اساسا مش المفروض ان يجي لك فيها اكيلس. هي مشكله ان انت الفرقه دي، انا عايز اجيب الكلام بالظبط، بس هو فيما معناه يعني ان انت مش متدرب على انك تفتح سبرنت زي ده، شورت سبرنت زي ده. مشكله بدنيه اصلا كتير. مشكله بدنيه اصلا. انت متعود ان انت فرقه رتمها بطيء. however ان اكيتيكي السنه دي بالارقام عامل سبرنتس كتير وقاطع مسافات، ولكن في فرانكفورت كان بيقطع مسافات برضو واكتر بكتير. بس الريتم اعلى، ريتم الدوري الانجليزي اعلى بكتير، الدوري الالماني قصدي. وما كانش بيتصاب، وعمره ما جاله اصابه زي دي بسبب فتحه سبرنت.
فقال لك الفرق ان هو اصلا اللعيب مش متعود على انه يفتح سبرنت زي ده مع ليفربول. يا نهار اسود. والدليل على ده ليفربول عنده رقم غريب قوي السنه دي. احنا عندنا 27 مره في لعيب بيخرج من الملعب مصاب. في مشكله بدنيه اصلا. في كارثه في التمرينات، في طبعا. كارثه، في كارثه في الاحمال. انت فرقه متعوده انها بتلعب برتم بطيء وعلى الكوره هاديه، مفيش اي انتنس، مفيش اي ضغط. فلما اضطريت انك تعمل كده امبارح لان ما عندكش اوبشن ما تاني، فيش اوبشن تاني. لان انت خسران ولازم تدوس، لما خلاص جيت بقى. تدوس اتعورت طبعا تركه بقى خلاص. لانك مش متعود على السبرنتات دي. طبعا دي كارثه. وانت اساسا انت في واحد قاعد معاك 10 سنين بيعمل الفلسفي بتاعت ان انت جيجنج بريس، طبعا. ضيعت كل ده. مع السلامه بقى. الله يعينك. مفيش. نو كومنت. بس دي كانت حلقتنا النهارده من صباح الصياح وتوقعاتنا للي هيحصل في دوري ابطال الفتره الجايه. نرجع بقى للدوري والدوري المصري اللي هيسخن قوي الفتره الجايه، ومستنيينكم ان شاء الله في الحلقات القادمه. السلام.